خاف تقولون حارة. شوفوا يا اخوان، جديد الطاقة الشمسية. يعني اليوم الحرارة نعلت والدي والدينا. وينكم يا اهل الغيرة؟ انتم خلونا مبردات بالجو على الجديد بدون غاز، وداعا للغاز، التكنولوجيا الجديدة. شوف ابويا، لاحظ لا لا لاحظ ابويا، لاحظ لاحظ، تقرا على الشمس وبالايد تنخاط على الشمس. هذا تقولون ما استوت. هذا البيض مالنا. شوفوا اخوان، من يريد نص استاو، اللي يريد نص استاو يبقى بالجناب الركن. استوت، وهاي البيضة استوت مع الطاقة الشمسية. يا اخوان، من يريد عين اطبق لنا وبخدمتكم احنا. بيض على الطاقة الشمسية وبدون وش وبدون زفره. عاجل اطلع بالطرمه وخلي الطاوه بالشارع مده 5 دقائق. تحياتي لكم ابو علي العطواني.